السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم إن شاء الله غنشوفوا الدرس ديال لو كومبورتمون دو كونسوماتور. أول حاجة غنتعرفوا عليها هي المفهوم ديال لوتيليتي أو المفهوم ديال المنفعة. شنو هي المنفعة أو شنو هي لوتيليتي؟ دوك المنفعة أو لوتيليتي هي القدرة ديال واحد لو بيان على تلبية واحد الحاجة. هي القدرة ديال واحد لو بيان à satisfaire un besoin. Il traduit la satisfaction d'une personne qu'une personne retire de la consommation d'un bien ou d'un service. يعني هو المستوى ديال الإشباع اللي كيحصل عليه المستهلك من خلال استهلاك واحد لو بيان أو واحد لو سيرفيس. La notion de l'utilité totale. شنو هي المنفعة الكلية؟ المنفعة الكلية كنرمزوا لها ب U كبيرة U majuscule d'un bien X mesure la satisfaction globale. يعني كتحسب ليا المستوى الإشباع الكلي اللي كيحصل عليه الانديفيدو من خلال استهلاك واحد لو بيان. مثلا انا في العطش الا بغيت يعني نلبي ديك الرغبه ديال العطش او ديال الماء خاصني نستهلك 3 الكيسان من الماء. دوك هذوك 3 كيسان يعني هي المنفعه الكليه ديالي اللي كنرمزوا ليها ب دونك الاستهلاك ديال 3 الكيسان هو المنفعه الكليه، هي لوتيليتي توتال. اما المنفعه الحديه او لوتيليتي مارجينال هو المستوى اللي كيحصل عليه المستهلك من خلال استهلاك وحده اضافيه من لو بيان. مثلا انا في العطش الى شربت كاس واحد غادي نحقق غير واحد المستوى معين من الاشباع، ما غنشبعش ولكن غادي نحقق واحد المستوى معين. الى زدت الكاس الثاني غنحقق واحد المستوى اعلى معين، اعلى من الاول ولكن غير ما كملش عندي الاشباع ولكن غنحقق غير مستوى معين. ولا زدت الكاس الثالث غنكون حققت المستوى واحد المستوى ايضا معين من الاشباع اللي من بعد منه ما غنبقى نزيد حتى شي كاس. هذه هي المنفعه الحديه. يعني المنفعه الحديه او لوتيليتي مارجينال هو المستوى ديال الاشباع اللي كيحصل عليه الانسان من خلال الاستهلاك ديال وحده اضافيه من لو بيان. نشوفوا دابا قالك لو لوا دو لوتيليتي مارجينال énonce que l'utilité marginale d'un bien a tendance à diminuer. يعني المنفعه الحديه كتبقى غاده وتتنقص. الى زدت الكاس الثاني واش غنزيد 3 كيسان موراه؟ لا، غنزيد غير كاس اخر ثالث. يعني ما غنبقى ولا زدت الكاس الثالث ما غنبقى نزيد حتى شي كاس اخر باش نلبي الرغبه ديالي في الماء. المنفعه الحديه كتتم غاديه وكتنقص او لوتيليتي مارجينال ا توندونس ا ديمينيي مع لا كونسوماسيون. قد ما استهلكنا قد ما لوتيليتي مارجينال كتنقص. شوف واحد l'illustration قال لك supposons que l'utilité est mesurable et quantifiable, la satisfaction que procure فتحي de la consommation des pommes est la suivante. افترضوا ان فتحي بغى يستهلك تفاح، عطاونا هذا الجدول هذا الكونتيتي دو بوم كونسومي 0 1 2 3 4 5 6 7 ولوتيليتي توتال بروكوري. يعني الى استهلك 0 تفاحه لوتيليتي توتال ديالو غتكون 0. الى استهلك تفاحه وحده لوتيليتي توتال ديالو غتكون 10. ولا استهلك 2 تفاحات غتكون لوتيليتي 17 وهكذا. قال لك travail à faire établir le barème de l'utilité marginale UM. السؤال الثاني on déduit l'utilité totale U. والسؤال الثالث قال لك tracer les courbes de l'utilité totale et l'utilité marginale et indiquer le point de saturation et donner vos conclusions. شنو الاستنتاجات اللي استنتجتوا؟ غنشوفوا لي ريبونس. l'utilité marginale غنديروها في هذا الجدول، غنزيدوا الخانه الثالثه اللي فيها لوتيليتي مارجينال. كيفاش غنحسبوا هاد لوتيليتي مارجينال؟ لوتيليتي مارجينال هي الفارياسيون ديال لوتيليتي توتال على الفارياسيون ديال الكونتيتي دو بوم بروكوري كونسومي. الا بغينا نحسبوا الاولى غتكون 0 لان 0 ما قبل منها حتى شي حاجه غتكون 0 هنا. لوتيليتي مارجينال الثانيه اللي غتكون ابتداء من 1 10 ناقص 0 هي 10 على 1 ناقص 0 هي 10. 17 ناقص 10 هي 7 على 2 ناقص 1 هي 7.
23 ناقص 17 هي 4 او هي 6 على 3 ناقص جوج، يعني 23 ناقص 17 على 3 ناقص جوج هي 6. 27 ناقص 23 على 4 ناقص 3 هي 4، وهكذا. لاحظتوا معايا لوتيليتي مارجينال كتكون غاديه وكتنقص حتى ولات لنا هنا نيجاتيف. En passant de la consommation de 1 pomme à 2 pommes, la variation de l'utilité totale ملي كنتقلوا من تفاحه لوحده لجوج تفاحات، l'utilité totale ديالي غتكون 17 ناقص 10 كتساوي 7. Donc l'utilité marginale est donc le rapport, هو le rapport de la variation de l'utilité totale على la variation de la quantité consommée d'un bien donné X. Donc هي هاد العلاقة هادي l'utilité marginale de X هي الفارياسيون ديال U على الفارياسيون ديال X. يعني مثلا هنايا 17 ناقص 10، دونك 17 ناقص 10 على جوج ناقص 1 هي 7. نشوفوا l'utilité totale. L'utilité totale pour chaque quantité consommée, l'utilité totale est égale à la somme des utilités marginales. يعني l'utilité totale هي المجموع ديال les utilités marginales. Par exemple, إلا استهلكنا 5 تفاحات، l'utilité totale هي 29. كيفاش درنا لها؟ alors l'utilité totale de 5 pommes هي l'utilité marginale ديال une pomme زائد l'utilité marginale de 2 pommes زائد l'utilité marginale de 3 pommes etc حتى 5 pommes. دونك هي 10 زائد 7 زائد 6 زائد 4 زائد 2. الا جمعناها هادشي غيعطينا 29. دونك l'utilité totale هي l'utilité marginale 1 plus l'utilité marginale 2 plus l'utilité marginale 3 plus هكذا حتى l'utilité marginale ديال n. شوفوا دابا لي كورب ديال l'utilité totale et l'utilité marginale. لاحظتوا معايا l'utilité totale هي على هذا الشكل هذا كتكون على هذا الشكل، والutilité marginale كتكون على هذا الشكل هذا. دونك l'utilité totale atteint son maximum في واحد لو بوين اس، كتوصل هنا الماكسيموم ديالها وكتبدا كتنقص. ملي كتوصل l'utilité totale الماكسيموم ديالها، l'utilité marginale كتكون كتساوي زيرو، كتولي نول. Donc une unité supplémentaire de consommation n'augmente plus la satisfaction. Là, S l'utilité marginale كتكون nulle. Si la consommation de bien X est poussée au-delà de S، يعني إلى فتنا هاد النقطة ديال S، l'utilité marginale devient négative. لاحظتوا معايا في الشكل هنايا كتولي négative. Et l'utilité totale diminue وكتولي l'utilité totale كتنقص. Alors l'individu arrête sa consommation au UM في البوان S. هنا في هذا البوان هذا الكونسوماتور كيحبس لا كونسوماسيون ديالو لان ما تحقق ليه حتى شي قدر اخر من الاشباع. الور هنا كنكونوا سالينا هاد لا فيديو هادي. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فوز امين، ديروا لايك وتشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا، وكنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.